السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير ديما ان شاء الله. غنتلاقاو في احسن الاوقات وعلاش لا. اليوم تشهيت الحريره الحامضه وقلت علاش لا نمشيو نقولها لماما وديرها لينا ونشوفوها كاملين، نشوفوا المقادير واللي بغات ديرها في الدار علاش لا. واليوم غادي نحتاجو في المقادير ديالنا اللحم، معدنوس، بصله، قرفه والدقيق، وهنايا في العطريه سكنجبير، خرقوم بلدي، ملح والزيت، كمون والابزار، وبطبيعه الحال خرقوم ديال القاغيط. وغادي نحتاجو مطيشه محكوكه، الشعريه، عدس، ومطيشه ديال الحك، والحمص مليين ومقشر، والماء. وهي الطنجره ديالنا فاش غادي نديرو ان شاء الله الحريره. وغتبدا معنا ماما ونشوفوا شنو غتسبق. اشنو كتسبقي؟ حمص، عدس، اللحم، وغنديروا المعدنوس، من بعد كرافس، بصله مشلضه، ودابا غادي نعطيها مطيشه محكوكه. تقريبا هنايا درنا شي 4 مطيشات محكوكين، ودرنا ديك المطيشه الصغيره ماشي ديك الكبيره، هذيك اللي حكينا. ودابا غادي نعطيها التوابل. غنعطيها سكنجبير، غدير فيه تقريبا شي معلقه ولا معلقه ونص، وخرقوم بلدي حتى هو تقريبا نفس النسبه، والملح على حسب الذوق، وكمون كديروا فيه غير شويه، ابزار، والخرقوم قاغيط. كنديروا غير قاغيط واحد صافي. غادي نعطيها الزيت، وغادي نعطيها اخر حاجه هي القرفه عواد. من بعد ما نشحروا هادشي ونرجعوا لكم ونقول لكم شنو مازال غادي دير. كدير تقريبا قد هكا. هادشي دابا اللي كيكون عندنا في الطنجره حتى كيتشحر. ودابا حنا درناها في الفرنو تتشحر. من بعد ما تشحرات غادي نديرو مطيشه ديال الحك، تقريبا 2.5 المعالق، الريحه من دابا عاطيه لذيذه. دابا من بعد ما تشحرات غادي نضيف الماء والكرافس باش تعطينا المذاق ديالو. تبارك الله عليك لاله فاطمه. الله يبارك فيك يا وسيمه.
تقريبا درت لتر ونص ديال الماء. جربوها البنات راه ما تندموش، راه كتطلع بنينه وواعره بزاف بابسط الحوايج، ولكن كتطلع ما شاء الله. دابا راه سدات على الكوكوت وتقريبا من هنا لواحد نص ساعه ونتلاقاو وغنشوفوا كيف ولات. من بعد ما دازت البنات نص ساعه تقريبا على فاش صفرات الكوكوت، كدير الشعريه كتضيفها. هانتوما شفتوا تقريبا شحال كتحركها باش ما تعجنش. ودابا غادي تضيف الدقيق مخلط مع الماء تقريبا. نتوما عينيكم ميزانكم، هانتوما شفتوا كدير تقريبا زلافه باش تكون ثقيله، وعلى حسب كل واحد كيفاش كيبغيها. كاين كيبغيها خفيفه وكاين اللي كيبغيها ثقيله. حنا تقريبا بزاف العائله كلنا كتعجبنا تكون شويه ثقيله. ضيف شويه د الماء. ها هي الحريره ديالنا وجدات، وحقكم في الجنه، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم. يلا. ودابا هي الحريره ديالنا وجدات، التميره ناعمه سيدي والحريره. هيا ماما تكب لينا واحد الزليفه ديال الحريره ندوقوها وبصحتنا وبصحتكم. وشكرا لكم بزاف على المتابعه. في فيديو جديد ان شاء الله نتلاقاو.